لأجلك يا مدينة الصلاة أصلي، لأجلك يا بهية المآذن، يا زهرة المدائن، يا قدس، يا مدينة الصلاة أصلي. الطفل في المغارة وأمه مريم وجهان يبكيان لأجل من تشردوا، لأجل أطفال بلا منازل، واستشهد السلام في وطن السلام، وسقط العدل على المداخل. حين هوت مدينة القدس تراجع الحب، وفي قلوب الدنيا استوطنت الحرب. الغضب الساطع آت وأنا كل إيمان، الغضب الساطع آت سأمر على الأحزان. من كل طريق آت بشياد الرهبة آت، وكوجه الله الغامر آت آت آت. من جوزيف حرب لنزار قباني الذي اختتم قصيدة أريد بندقية بهذا الشعار الذي صار سنين طويلة شعار إذاعة صوت فلسطين، صوت الثورة الفلسطينية. لعلكم تتذكرون معي هذه الإذاعة التي كانت تبث بساعات من إذاعة صوت العرب. يا أيها الثوار في القدس، في بيسان، في الأغوار، حيث كنتم أيها الأحرار، تقدموا تقدموا، فقصة السلام مسرحية والعدل مسرحية. إلى فلسطين طريق واحد يمر من فوهة البندقية. ليلتنا الثانية والتي تحت عنوان فلسطين جوهر الصراع العربي الإسرائيلي، من العبور إلى طوفان الأقصى. ضيوفنا الأستاذ عاطف المغاوري، عضو اللجنة المركزية لحزب التجمع، نائب رئيس الحزب، رئيس الهيئة البرلمانية لحزب التجمع، وإلى جواره النائب الجماهيري المحبوب أحمد بلال، عضو اللجنة المركزية لحزب التجمع، عضو البرلمان، وإلى جواره الكاتب الصحفي الكبير الأستاذ مدحت الزاهد، رئيس حزب التحالف الشعبي الاشتراكي. ومعنا كل هذه الوجوه المشرقة، ومعنا مداخلة الأستاذ الدكتور محمد عليه، وإن شاء الله ستكون إضافة قوية لما سنبدأ به. ونبدأ مباشرة مع الأستاذ عاطف. من حيث المكانة كان أخويا مدحت يعني. أولا شكرا جزيلا على هذه الاستضافة، وأنا بأحيي من اختار عنوان اللقاء باعتبار فلسطين أصل الصراع، لأن البعض يروج كثيرا من الأقاويل الضالة والمضللة. خلينا على المستوى المصري وبلاش نتكلم على المستوى العربي. القطرية البغيضة كل منا يقول مصر أولا، الأردن أولا، سوريا أولا، العراق أولا. كلمة حق يراد بها باطل هو الانعزال عن قضايانا المشتركة والمصير المشترك لأمتنا العربية، وننغلق على أنفسنا في قطرية بغيضة سرعانا ما تنهار الأمة العربية حينما اصطادوا بلداننا كل منا على انفراد. العراق، سوريا، ليبيا، اليمن، السودان ولبنان، لدرجة أن لي مقولة أن بلاد الثروة تدمر وتنتقم من بلاد الثورة.
قلنا ثروات العرب يمكن أن تكون عاملا ورافعة للعمل العربي وللحياة الكريمة وأن احنا نبقى استقلال القرار العربي، لكن وللأسف الشديد ثروات العرب جاءت بالنقمة على العرب، لأن بأموال العرب تدمر بلدان العرب. نعود مرة أخرى إلى أصل الصراع. البعض يقول لقد حاربنا من أجل فلسطين، واتخرب بيتنا من أجل فلسطين، واتدمر اقتصادنا من أجل فلسطين، وبكل بيت مصري فيه شهيد من أجل فلسطين. للأسف الشديد كل الكلام ده ليس له أساس من الصحة، ولكن هناك وقت العجز والهوان. كل يبحث عن أن يتوضأ ويتطهر ويقول لقد قدمت كل ما لدي. بالمناسبة كنا في نقاش واحنا في العتمة والكهرباء مقطوعة. ما أصل خدوا بالكم، احنا في 18 و 19 يناير عام 77 خرجنا في مظاهرات، كنا بنهتف ونقول سيد بيه يا سيد بيه كيلو اللحمة بقى بجنيه، هي تكية ولا ايه؟ فحصلت الزيارة المشؤومة في نوفمبر 77 في نفس العام، وقالوا أن السلام قادم والرخاء قادم، وستسقط السماء علينا المن والسلو والحلوى، والمصريين هيمتلكوا الفلل والشقق والسيارات الفارهة. نقول لهم بعد 46 من السلام الوهم، نخرج النهارده نهتف نقول ايه كيلو اللحمه بكام؟ هذا هو الرخاء الذي وعدونا به تحت دعوى ان السلام سيحقق ويحقق. طيب كنا بنتكلم على اصل الصراع. بالمناسبه نابليون بونابرت حينما فشل على اسوار عكا وحدث تهديدات لفرنسا فترك قياده الحمله لكليبر وذهب وأراد أن يستجلب اليهود ويستملهم، فقال لهم لقد رأيت هناك وطن قومي لكم، يقصد فلسطين. أول مستعمرة مستوطنة أقيمت في فلسطين في 1882 سنة الاحتلال البريطاني لمصر. المشروع الصهيوني والبحث عن وطن كانت من الأراضي الموعودة لهذا الوطن سيناء مع أوغندا مع الأرجنتين، وإذ ببريطانيا، لأن في قدر من التنافس البريطاني الفرنسي. بريطانيا لو سيناء، لأنه قالوا فيها سيدنا موسى تلقى الوصايا العشر في أرض سيناء، ففيها دعوة يعني متكأ ديني يمكن أن يقيموا عليه دعوته. لكن بريطانيا استشعرت خطر أن هذا الوطن سيتشاطأ مع قناة السويس بعد أن امتلكوها من مصر، وأصبحت هي الممر الرئيسي لهم لمستعمراتهم في آسيا والهند. فصدر وعد بلفور بفلسطين كي تكون فلسطين حاجزا ما بين النفوذ الفرنسي في الشام وما بين مصالح بريطانيا في قناة السويس ومصر. يعني سيناء نجت بالصدفة لصراع قوتين عشان بعض الناس. ومع ذلك تيودور هيرتزل بعد مؤتمر بال في سويسرا في نهاية القرن ال19 جاء إلى الإسكندرية في زيارة، ومن المؤسف والمحزن أنه استقبل استقبال الأبطال في ميناء الإسكندرية، وكانت كثير من الجمعيات والمنظمات الصهيونية، وكان في الوقت ده عندك صحافة وأندية. استقبل في الإسكندرية، ولكن جاء إلى القاهرة ومعه مشروع في جعبته بأنه ياخدوا سينا حق امتياز 99 سنة لإقامة
مشاريع زراعية على المياه الجوفية والأمطار. انتوا عارفين مين اللي رفض المشروع؟ وكيل وزارة الأشغال والموارد المائية، وكان بريطانيا، وقال في تقرير: وهذا يمثل خطر على مصر لأنهم سيقيمون مشاريع، فماذا لو جفت مياه الجوفية وانقطعت الأمطار، فسيقولون لنا وصلوا لنا مية النيل، لأن الاستثمارات والزراعات دي خسارة تروح مننا. وقال في تقريره أن مصر كان في وقتها كنا تقريبا حوالي 10 مليون، بيتزايد شعب مصر واحتياجاتهم للمياه تتزايد، فلا يمكن أن يتم التفريط في مياه النيل تحت أي مبرر، لأن في وقتها هنلاقي مصر غصب عنها لازم تدي مية للمشروع والشركة دي، واترفض المشروع. لكن للأسف الشديد هناك من تتملكهم نزعات فردية لا تستند إلى لا سند تاريخي ولا سند وطني ولا قومي ولا ديني ولا أخلاقي. بعد الزيارة المشؤومة للقدس في نوفمبر 77 والمباحثات تعثرت، فأراد السادات أنه يحب الأبهة، فركب المحروسة لانش بتاع المحروسة من الإسكندرية متجها إلى ميناء حيفا عشان يروح يقعد مع ولاد عمه وقرايبه يحلحلوا المفاوضات ويخلخلوها. فإذ به وبلا مناسبة، وهو أول ما وضع أقدامه في ميناء حيفا، وكان في انتظاره رئيس الكيان الصهيوني ورئيس الوزراء الكيان الصهيوني مناحم بيجي، وبلا مناسبة ولم يطلب منه أي أحد، إذ به يعلن على الملأ: سيتم توصيل مياه النيل إلى النقب وإلى القدس لتكون زمزم جديدة لدموع المؤمنين. خدوا بالكم، اللي بيحدث في أثيوبيا ده مش جاي من فراغ، إحنا اللي فتحنا الباب، وعلينا أن نعيد قراءة التاريخ بإعلاء المصلحة الوطنية، وتسقط مقولة بطل السلام، لأنه ليس هناك سلام مع مغتصب وغاصب. بطل الحرب لا نجادل، بس قرار الحرب وبطل الحرب شعب مصر العظيم اللي خرج في 9 و10 يونيو عام 67 وهو لا يمتلك أي شيء. الدولة انهارت، هزيمة، الطريق مفتوح من السويس للقاهرة، وخرجوا قالوا هنحارب وهنحارب، ورفضوا الهزيمة. ومن ثم دخلنا معركة راس العش وأغرقنا المدمرة إيلات، دخلنا حرب الاستنزاف الذين يتذكرون لها، التي هي كانت المناورة بالذخيرة الحية، وهي المقدمة الأولى والحقيقية لانتصار أكتوبر في 73. ومع ذلك راح وقال الكلمتين دول. إسرائيل قدمت عدة مشاريع لتحميل 1,000,000,000 متر مكعب من النيل على حصة مصر، ولذلك هي تستند إلى هذه المشاريع. وبالمناسبة فتشوا السر في السد الأثيوبي هيكون عند إسرائيل ومن معها من صهاينة العرب، ومن معها من صهاينة العرب. نعود ونقول 47 قرار التقسيم، وبعدين 48 اللي بيتكلموا عليها وبيقولوا كان عدد القوات العربية التي اشتركت في 48 من 5 دول 17,000. عدد القوات الصهيونية المدربة والتي شاركت في الحرب العالمية ما ضمن جيوش الحلفاء من 73 من 70 ل 75,000 جندي مقاتل، يمتلك عقيدة قتالية، يمتلك تدريب، يمتلك تسليح. وإحنا جيوشنا شوية جنرال جلوب قائد الجيش العربي الأردني،
شوية احنا بنعدي على قاعدة السويس 75,000 جندي بريطاني في قناة السويس. سيناء التي تركناها للمجهول. المهم طيب، ردا على الذين يقولون لقد حاربنا لقد حاربنا لقد حاربنا و120,000 شهيد ومش عارف كل بيت شهيد. كم سنة حاربت مصر الكيان الصهيوني؟ إذا حسبنا من 48 ل 73 يبقوا كم سنة؟ 25 سنة. عمر الصراع 75 سنة. يعني مصر لم تحارب على مدى 50 سنة الأخيرة. لا أنا مش عارف. طيب، وقعنا إطار التسوية في كامب ديفيد ثم الاتفاقية المصرية الإسرائيلية في مارس في أول عام 79، وقدمت للتصويت بعد أن تم التوقيع عليها، واعترض عليها 17 واحد. تم حل مجلس الشعب المصري لأن ال17 رفضوها. المشهد في الجانب الآخر، كارتر راح حضر الجلسة في الكنيسة الإسرائيلية، فإذ بأعضاء في الكنيسة في مقدمتهم النائبة الصهيونية هويلا كوهين تمزق الاتفاقية وتلقيها في وجههم، وتأتي مقاطعات من هنا ومن هناك. فإذ بمناحم بيجن يقول لكارتر: سيد الرئيس، إن ما تسمعه وما تراه من مقاطعات هنا وهناك إنما هي رسالة من واحة الديمقراطية إسرائيل إلى أم الديمقراطية في العالم الولايات المتحدة الأمريكية، إننا لم نفعل مثل ما فعل الآخرون، وقعوا ثم ذهبوا إلى برلماناتهم ليحصلوا على موافقاتهم. نحن هكذا وقعنا الاتفاقية. سيناء قسمت إلى ألف وباء وجيم، وما أدراكم من جيم. ومن بعد خط المضايق لا يوجد وجود اتفاقية دولية تعقب صراع مسلح، قاعدة قانونية دولية بتقول أن هذه الاتفاقية يجب أن تراجع بعد 20 سنة. يعني كان المفروض تتراجع في 99. ليه؟ لأن في أعقاب الصراع بقول لك بقى فصل قوات وقوات محدودة ومنطقة ما، فبعد 20 سنة من المفترض أن تكون العلاقات طبيعية، ما بقاش إحنا مرهونين باتفاقية قدرنا فيها أنها تبقى مفروض علينا. مصر رفضت مراجعة أو تقديم طلب بمراجعة الاتفاقية. من ضمنها أن مصر تتواجد على خط الحدود 750 فرد أمن، تسليح شخصي، شرطة، وكان هناك مراقبين أمريكان ويجي يفتشوا لو دخلنا حاجة تاني يوم نسحبها، بالليل ندخلها، بالصبح نسحبها، وهكذا. فأصبحت سيناء منطقة رخوة. كل الأنشطة المخالفة للقوانين والقواعد والإرهاب يبحث عن المناطق الرخوة في كل دول العالم لينشط. فتحولت سيناء إلى زراعة المخدرات وتجارة البشر وتجارة السلاح والإرهاب. ولذلك مصر دفعت ثمن غالي أكثر من اللي دفعته في صراعنا مع الكيان الصهيوني لمواجهة الإرهاب الذي هو قمة الاتصال ومتصل اتصال صلة الرحم مع الكيان الصهيوني، لأن أرادوا أن يجعلوا سيناء متنازع عليها. وتتذكروا عملية قرم كواديس التي كانوا يدبرون فيها لرفع الراية السوداء ويعلنوا إمارة سيناء الإسلامية، ومن ثم يأتيك الوفود وتلو الوفود نعمل مباحثات ويبقى في اعترافات دولية وفي وفود من الأمم المتحدة لبحث الموضوع كي تكون سيناء متنازع عليه. وليه ننسى على مؤتمر الحسنة في سنة 68 حينما أراد ديان أنه يلعب بورقة سيناء،
فجمع مشايخ ومعاقل وعواقل القبائل والعشائر السيناوية، وهم ادوا له الطعم ووافقوا انه يعملوا مؤتمر دولي فيه كافة وسائل الإعلام العالمية ليعلنوا أن سيناء منفصلة عن مصر وتقرير سيناء. وكان موقف بطولي لمشايخ سيناء في إثناء المؤتمر وفي مواجهة وسائل الإعلام العالمية. خذلوا الصهاينة وقالوا من أراد أن يتكلم عن سيناء فليذهب إلى القاهرة ويتحدث مع جمال عبد الناصر. هذا ما. طيب، هل يا ترى الحديث عن التوطين والتهجير ده وليد اللحظة وعملية حماس في 7 أكتوبر والقصة دي كلها؟ لا، الكلام ده مش صحيح. بالمناسبة في سنة 55 54 عرض المشروع، وتذكروا العملية الاعتداء الصهيوني على خط غزة على القوات المصرية عشان يجس نبض النظام الجديد، يا اما يهينوا، واللي عقد على اثرها صفقة الأسلحة التشيكية في اثرها، لأن مصر طالعة جيش يعني خفيف الحركة وخفيف التسليح. لكن أجهض المشروع في حينه أمام الحركة الوطنية الفلسطينية في قطاع غزة. وأنا يشرفني أن أنا نائب رئيس حزب التجمع، الله يرحمه الأستاذ لطفي واكد ابن الشرقية وكفر صقر، كان أول حاكم عسكري لقطاع غزة في أعقاب 48، ولها إدارة حاكم في الحي السابع في مدينة نصر. المهم، أنا حتى لا أطيل على حضراتكم، مصر قصرت، لأن أنا في 56 احتل قطاع غزة مع سيناء، لكن مصر قبل ما تاخد سيناء قالت غزة. لذلك انسحبت القوات العدوان الثلاثي من بورسعيد 23 ديسمبر عام 56، انسحبت القوات الصهيونية من غزة يناير 57. طيب، يعني معناها ايه؟ انا دي غزة دي كانت وديعة فلسطينية اؤتمن عليها المصر، اؤتمنت عليها هذه الوديعة، سرقت واغتصبت مني انا كمصري. فالحق التاريخي والاخلاقي والقانوني يقول ان ما سحبت وما سرقت منه الوديعة عليه ان يبذل كل الجهود لاستعادة الوديعة ليعيدها الى اصحابها. لا، احنا عملنا حل منفصل وقلنا القصه والحدوته وسيبنا غزه لمصيرها. وخدوا بالكم، لو وقتها لم تكن هناك حماس ولا الجهاد ولا يحزنون، كانت عندك غزه بحكم الروابط اللي بينك وبين غزه اصلا. ده بس كان حق اخلاقي وقانوني قبل ما تقول لي سيناء يبقى عندي غزه. مش تقول لي بقى مصر في عيد، يوم في عيد سيناء رجعت لينا في عيد، وتقول يوم العريش. كان غزة قبل العريش، لكن ضمن الحالة إياها دخلنا في الاتفاق. بالمناسبة لما نطالب، وهو أصلا بسبب الإرهاب الصهيوني وعدم التزامه بأي مواثيق أو عهود، لقد سقطت اتفاقية وادي عربة واللي وقعوها مش مصدقين، وسقطت اتفاقية كامب ديفيد واتفاقية السلام المصرية، بس للأسف الشديد اللي وقعوها مش مصدقين. فيها بند رجعوا لبنودها، الله يرحمه أستاذنا العزيز الدكتور، بعد الصراعات المسلحة تطبيق على الاتفاقية المصرية الإسرائيلية يدرس لطلبة الدراسات العليا في عين شمس. ومع ذلك في بنود بقى البند بيقول إيه؟ مادة: من حق أي طرف استشعر في الطرف الآخر اتجاهات عدوانية تهدد أمنه أنه يتحرك لدى الطرف الآخر في اتجاه هذا الأمر. طيب، حينما تطلق تصريحات علنية وصريحة من أركان الكيان الصهيوني اتجهوا جنوبا، اتجهوا إلى سيناء، أليس ذلك تهديدا لأمن واستقرار مصر؟ ولا احنا مستنين ايه؟
هو احنا مستنين البلا لما يقع وبعدين نقول له نبقى هنعمل ايه؟ ده احنا اتفرض علينا امر واقع. وللاسف الشديد اسوأ ما فعله السادات ليس توقيع الاتفاقيه، لكنه زرع الاستسلام في نفوس المصريين، وهذه هي الجريمه الكبرى. لان الشعوب التي تخشى الحرب تهزم بلا حرب. احنا مش بندعي الحرب، بس يجب ان اكون مستعدا. لماذا؟ لأن مصر لها تركيبة خاصة، أنا ما عنديش جيوش محترفة. أنا عندي الشعب هو الجيش، كلنا رحنا الجيش. تجنيد إجباري إلزامي كل فرد فينا. فإذا زرعت الاستسلام والخوف والخنوع لدى المواطن العادي، هو اللي هيبقى مقاتل. هو اللي هيروح بالعقلية دي يبقى مقاتل. هو في كل مواقع الخدمة الوطنية، كل موقع من مواقع المسؤولية هيكون بهذه الروح، إذن معناها مزيد من الضعف والهزال. طيب، احنا دلوقتي قدام واقع مؤلم جدا. وبالمناسبة الحريق الذي والمحرقة التي تقع في غزة هي في أرض مصرية وعلى أرض مصر. وأنا من اتحاد كتاب مصر، أنا شفت البيان بتاعكم وبحييكم عليه. شكرا. فلتسقط الدبلوماسية، فليسقط الحديث عن السلام. ما حدش يتكلم عن السلام غيرنا. عملنا مدينة السلام وكوبري السلام ومدينة 15 مايو. خدوا بالكم الأساس له بدايات. 15 مايو كوبري ومدينة جنب كوبري أكتوبر وكوبري العبور وكوبري 6 أكتوبر ومدينة 6 أكتوبر. وأقول لأجيال القادمة إيه 15 مايو جنب دول؟ في الوقت الذي يحتفل فيه الصهاينة بما يسمى عيد الاستقلال اللي هو عيد اغتصاب فلسطين والنكبة، عندي كوبري يتلوى في القاهرة اسمه كوبري 15 مايو ومدينة 15 مايو. قصة طويلة نفتش فيها ونراجع تواريخنا. وأنا من موقعي في اتحاد الكتاب حينما أعلن أن ما يحدث على حدود مصر وأن ننتظر الإذن من الكيان الصهيوني لإغاثة أهلنا في غزة حتى من منطلق إنساني هو إهانة وسب في جبين مصر. ونقول يا من تقزمون دور مصر، اذهبوا إلى الجحيم، اذهبوا إلى مزبلة التاريخ. مصر قادرة، مصر تستطيع. في 9 و10 يونيو كنا لا نملك شيئا، لكن كنا نملك إرادتنا وخرجنا وقلنا هنحارب. يا ترى مصر النهاردة أقوى ولا يوم 9 و10 يونيو 67 أقوى من حيث الإمكانيات؟ من حيث الإمكانيات والتعداد والجيش والاقتصاد والزفت والأطران، مصر النهاردة أقوى، لكن غابت عنها الإرادة. نحن لا نطالب بحرب. يا أخي جنوب أفريقيا مؤخرا قالت للبعثة الدبلوماسية كاملة للتشاور تعالوا من تل أبيب. 4 دول في أمريكا اللاتينية وهناك مقترح إذا قدرنا وأبقينا على جمع الدول العربية أن نخرج أصحاب الاتفاق الإبراهام ودول التطبيع ونستدعي دول أمريكا اللاتينية وجنوب أفريقيا ليحصلوا على عضوية الجامعة. بس ربنا يستر أحسن تتحول إلى جامعة عبرية، لأن هناك مطالبات بيقول لا المسألة السلام مقابل السلام والدنيا حلوة، وإيه المانع أن تبقى إسرائيل بدل ما يبقى اسمها جامعة الدول العربية تبقى مش بعرف جامعة الدول الأوسطية ولا قصة ولا حدوتة ورواية. وأنا أحذر أن ما يحدث في غزة من حالة حشر أبناء شعب فلسطين في منطقة الجنوب وتكثيف العدوان والنيران عليهم الآن في الجنوب. قالوا لهم اذهبوا إلى الجنوب أكثر أمنا، ذهبوا إلى الجنوب. الآن في عام 2008 أمام الحصار خرج أبناء شعب غزة بحثا عن لقمة العيش وعدوا الحدود ودخلوا العريش بس عشان يشتروا حاجتهم ويرجعوا. لكن الآن لا قدر الله، وهذا أمر لا أحد يزايد على الفلسطينيين، صحيح متمسكين بالأرض ويدفعون الثمن ردا على الذين يروجون ويلوكون الأكاذيب ويقولوا شعب فلسطين باع الأرض. ده باع أرضه. في واحد يبيع أرضه
ويفقد من عيلته. 40 ايه؟ ده انا عندي تقرير 19 يوم بس عن شهداء الشعب الفلسطيني. اول عيلة فيه عيلة الاسطل من رقم 1 ل 88 حتى يوم 19 بس. وخش بقى عائلة النجار وعائلة المصري ومش عارف عائلة مين، بال60 وال65 وال40 وال45، وهي مشاهد احنا شايفينها. لذلك أحيي اتحاد الكتاب ولجنة الحريات في اتحاد الكتاب حينما اختارت أصل الصراع. تخيلوا لو كانت فلسطين هي فلسطين زيها زي ليبيا، زي السودان بكل مشاكلها وليبيا بمشاكلها، كان هيبقى عندنا احنا مشكلة. لكن هي زرع الكيان الصهيوني وله أطماعه، لأنه مش دولة، هو كيان له تركيبة خاصة ومشروع خاص، مشروع امبريالي استثماري في المنطقة يتمدد. ولذلك نسمع عن اتفاقات إبراهام والمسار الإبراهيمي. احنا كنا بنسعى حوالين مسار العائلة المقدسة، الآن يسعون إلى ما يسمى بمسار الإبراهيمي، اللي هو مسار سيدنا إبراهيم لما طلع مش عارف من العراق ولف وجه وبتاع. لو بحثت عن الخريطة بتاعت المسار هي دولة إسرائيل الكبرى. وللأسف الشديد، وأنا كنت في إذاعة في تلفزيون فلسطين بالأمس ناشدت قداسة البابا الفاتيكان إنه يعلن موقفه وياخذ موقف، زي ما راح عشان أجل ضحايا الهجرة في البحر الأبيض المتوسط، راح وراح في موقع وعمل في فرنسا مش عارف إيه. وأيضا لما راح زار شمال العراق وقال ما اعرفش راح يزور المدينه يا استاذ مدحت اللي كان مش عارف منها سيدنا ابراهيم، رغم دي قصه ثانيه حديث يطول. لكن هذا الامر يجب ان يكون هناك موقف واضح وصريح. واذا كان لدينا سياده واراده يا اهل القرار، يلي وجعتوا دماغنا، بنقول لكم سياده مصر لا تتحقق الا اذا كان المعبر رفح معبرا مصريا فلسطينيا، وليفتح بكل الاساليب، ولا ننتظر اذنا لاسرائيل. هذه مهانه يا اخي، انا بقول لك انسانيه. ما تدخلش جيوش، انا ما اتدخلش جيوش. خلاص انا عرفت قدرتك وزفتك، وانا بقولها عرفت قدرتك وزفتك واطرانك. في مداخلات بعد كده جيوش وجنرالات ايه وزفت ايه؟ ده احنا بقالنا شهر شلال الدم الفلسطيني وقوافل الشهداء والضحايا واطفال، يعني طفل بيرتعش. انتوا عارفين شهر بلا نوم بلا اكل بلا شرب بلا دواء. هذه ازمه الان. ولذلك القمه العربيه القادمه سالوني عن قمه 11 نوفمبر، قلت لهم هذه قمه تكفين الموتى وتشييع جثمان الامه العربيه التي دفنت تحت انقاض غزه. هذا يجب ان يكون واضحا للجميع. باليوم ولا بالامس تمكنت طائره اردنيه بعد استئذان الاذن السيد انها تعدي المجال الجوي وتلقي ببعض المؤن الدوائيه لمستشفى الميدان الاردني. عموما الذين يتحدثون عن قصه حاربنا وقاتلنا من اجل فلسطين هم في الاصل لا يفهمون اصل الصراع. حتى فضائياتنا العربيه تفرد مساحه لابواق الدعايه الصهيونيه ليرددوا اكاذيبهم، ويقول لك اصل الراي والراي الاخر في قضايا لا تحتمل الحياد. هم يجدون في اعلام الغرب متسعا من الوقت ويقدمون. انت بتقدم دون ليه؟ انت عاوز تسمعني ايه؟ عاوز تعودني ان انا اشوفه واسمع خطابه؟ الله يخرب بيوتكم ويخرب بيت الثروه. لقد اذلونا واهانونا. لكن انا هختتم برساله. ابنه من بنات فلسطين، هذا هو افضل ما اختتم به.
على فكره احنا خدنا وقت، طبعا انت تستحق هذا الوقت. لا انا بس انا اسف للاطاله، لكن هذا الخطاب وبالمناسبه الكلام اللي اتكلمته عن النيل والنيل ده كتاب الاستاذ كامل زهيري، النيل في خطر بوثائق. النيل في خطر، عشان بس احنا بنندم يعني عمالين نحمل انفسنا، لا احنا اللي فرطنا وبنجني ثمره ده. وانا عشان حرصا على انا عاوز استمع رفيقي في المجلس، هذا الشاب الجميل اللي وقف في مجلس النواب وقال هذه الاتفاقيه لا تساوي الا تمزق. وطبعا اخي العزيز الاستاذ مدحت الزاهد، انا سعيد ان احنا بنتجاور في هذه الندوه، واكتفي لان المكالمه بوظت عليا الرساله اللي انا كنت عاوز اقراها ليكم. خليها فعل خطيب لا يشق له غبار، شكرا جزيلا. ووطني عروبي قومي، لا احد يزايد على انتمائه الصحيح. والحقيقه انا لو كنت اعرف ان كلكم هتبقوا سعداء كان قام بالليله منفردا، لكن مش معنى ان انا عضو في حزب التجمع ان انا اظلم اخي واستاذي الاستاذ مدحت الزاهد. عشان كده نفس المدرسه، عشان اضمن نفس المدرسه كلنا زملاء عشان اضمن حقه. فانا ساقدم الان طبعا بعد سقف عالي جدا. هو اعلى، خد بالك. لا اللي انت عملته ده الان مع الاستاذ مدحت الزاهد رئيس حزب التحالف الشعبي الاشتراكي، الصحفي والكاتب الكبير والوطني الكبير، وموضوعنا فلسطين جوهر الصراع العربي الاسلامي. شكرا. اولا يعني انا سعيد بوجودي معاكم وبان انا بتزامل مع صديقين عزيزين، وجمعتنا يعني سنوات وما زالت تجمعنا سنوات من العمل والنضال المشترك يعني. ويعني طبعا احنا بنقرب من شهر اهو على بدء المذبحه اللي هي محرقه فاقت ما صنعه النازي. يعني هم عملوا تاريخهم على فكره الهولوكوست والمحارق والمجازر. يعني هو لو هتلر عايش يجي يتعلم يعني يمكن يبقى كان لعب اطفال بما تقترفه اسرائيل يوميا او الكيان الصهيوني يوميا من مذابح ومجازر في محيط عربي واسع المفروض ان هو يستطيع انه ينتصر. طبعا 7 اكتوبر كان يوم مجيد، واحنا استيقظنا في 7 اكتوبر على عمليه مجيده ونقلت الصراع لمستوى اخر، لانه لاول مره بقى الحرب داخل او في عمق الاراضي الفلسطينيه المحتله. ما عادش غزه بتدافع عن نفسها في داخل غزه، لا غزه المقاتلين في قلب المستوطنات. هي طبعا فلسطينيه، اراضي فلسطينيه بس محتله، لكن انا طلعت بقى من حدود غزه لغلاف غزه لمدن الخط الاخضر المحتله منذ عام 48، وفي ملحمه تشابك فيها رشقات الصواريخ مع المعارك الالتحاميه الارضيه في قلب المستوطنات. يعني 11 معسكر جيش اسرائيلي اتهاجموا في 7 اكتوبر، فضلا عن 20 مستوطنه، والحق بهم الهزائم كما ينبغي ان يكون الامر عندما يكون هناك قتال متلاحم، لانه اسرائيل بتعتمد على عناصر قوتها وبتضرب عن بعد، عناصر تفوقها اللي هو بقى الطائرات والسياده الجويه والى اخره، تضرب عن بعد. حتى عشان تدمر غزه بتضطر ان هي تضرب عن بعد عشان تعمل ارض محروقه تتقدم فيها القوات وهي تشعر بدرجه من الامان، لانه بتخلي المكان من البشر وكله وحتى الحجر. لكن بيبقى في 7 اكتوبر عشان يعني كثير يعني ما يتردد حوالين طابع هذه الحرب ان هي 7 اكتوبر زي 6 اكتوبر من زاويه معينه، لانه في 6 اكتوبر القوات المصريه اخذت المبادئه وعبرت وحطمت خط بارليف وتقدمت في عمق الاراضي المصريه.
7 أكتوبر المقاومة الفلسطينية تقدمت وأخذت المبادرة. الطابع الدفاعي أو الهجومي للحرب لا يتعلق بمين بدأ الهجوم في أي عملية محددة، إنما من بدأ العدوان. يعني حرب مصر في 6 أكتوبر هي حرب دفاعية عادلة مشروعة لأن لها أرض محتلة. وكل المواثيق والعهود الدولية الشعب والدولة اللي أرضها محتلة لها حق الدفاع عن نفسها بكل الأدوات بما في ذلك القوى المسلحة. وبالمعنى ده كانت 6 أكتوبر حرب دفاعية عادلة مشروعة، و7 أكتوبر كانت حرب دفاعية عادلة مشروعة لأنها ضد دولة أو كيان الاحتلال، ولأنها يعني تمت يعني على تراكم طويل جدا من القهر والإذلال والتهويد والتقسيم والتهجير والطرد والسجن والاعتقال والتدمير. يعني الطبيعي انه لازم يبقى فيه رد، والرد ده كان في 7 أكتوبر. والرد ده برضو ابطل عديد من الاكاذيب، يعني غير اكذوبه يعني بيع الارض وغيره كمان، واكذوبه انه ما فيش 2 فلسطينيين يقعدوا مع بعض الا لما واحد يفتن على التاني او يبلغ سلطات الاحتلال ان ده زميله او شريكه بيه، لانه عمليه تم الاعداد لها في شهور بمشاركه اطراف عديده جدا وفاجأت كل مخابرات العالم، مثلما فاجأت 6 أكتوبر. فاجأت كل مخابرات العالم انه الاسرائيليه بكل ما يعني تدعيه من قوه ونفوذ، والامريكيه وكل فوجئ، يعني العالم بوغت في 7 أكتوبر. فدي عمليه كانت نوعيه وفيها كل عناصر التفوق من حيث المهاجمه، من حيث الالتحام، من حيث الاشتباكات، من حيث فنون القتال، عمليه نوعيه. وهي الحرب هي كانت اليوم ده بالذات، يعني العناصر يعني فيما عدا ذلك بقى في تدمير، يعني في قتل وذبح وتدمير وانتقام. انما الحرب التي جرت الحقيقيه هي كانت في 7 أكتوبر. بعد كده بقى في عمليه هجوميه انتقاميه همجيه، حتى الاهداف العسكريه فيها بتتراجع ومش واضحه، لان اسرائيل في فتره قالت هنصفي حماس، وبعدين رجعت يعني تعقل شويه وتعرف ان ده، فتقول البنيه العسكريه لحماس او البنيه التحتيه للمقاومه. لانه يعني في العمليات السابقه لما كانوا بيستهدفوا غزه كان وتظهر فكره التصفيه والتدمير والانهاء، فكان في اصوات تطلع في اسرائيل تقول لك لا، تصفيه حماس مستحيله لانها هتنتج من هو اشد منها واكثر تشددا منها، وبالتالي بتتخفض الاهداف. وعلى مر برضو الشهر ده اتخفضت شويه الاهداف، ما عادش بقى تصفيه حماس، تصفيه البنيه العسكريه، تصفيه مش عارف الذراع المسلح، يعني في كتير مما كان يقال بداوا يتواضعوا شويه ويتراجعوا عنه. لكن يعني سواء 7 أكتوبر والمشاهد المتتالية حتى الآن لها دلالة استراتيجية مهمة جدا، لأنها حطت إسرائيل في أزمة وجودية عميقة أيا كانت النتائج العسكرية للمعركة المباشرة. يعني هنا أي إسرائيلي هيبقى السؤال مطروح عليه الآن، يقعد ولا يمشي؟ ده سؤال وجودي ولا يمكن أن يخلو منه مستوطنة ولا جندي ولا غيره. لم تعد إسرائيل مركز جذب للهجرة الصهيونية، هي هتبقى مركز طرد بصرف النظر حتى عن النتائج المباشرة، لأن هم شافوا زلزال وبيشوفوا دلوقتي محيط غضب حواليهم بصرف النظر عن تواطؤ الحكومات، ولكن في محيط غضب. وإسرائيل لأنها دولة أو كيان عدواني بيعيد كل شوية إنتاج الكراهية. يعني احنا كل ما نقول بقى السادات عمل دعاية السلام الزائف وأفسدوا أجيال، تيجي إسرائيل تعيد تثقيف الأجيال فورا. يعني مدافع إسرائيل أكاديمية عليا في إعادة إنتاج الكراهية وفي تجديد المقاومة. ما فيش يعني كل الأطفال اللي بيشوفوا، يعني العائلات اللي بتباد بالكامل زي ما شرح صديقنا أستاذ عاطف، عائلات بتنتهي بتنمحي، يعني
كل بقى الاطفال اللي احنا بنشوفهم بيدوروا وبيدعبسوا تحت الانقاض عشان يمكن يلاقوا حد فيه الروح لسه، دول اجيال هتبقى موجوده. واسرائيل في كل الاحوال لن تستطيع انها يعني ايه تبيد الشعب الفلسطيني. يعني حتى لو عندها حلقات في مخططات الهجره والتهجير، لكن لن تستطيع انها تبيد شعب باكمله، بل حتى عندها مشكله في داخل الخط الاخضر. يعني المدن زي الناصره وزي يعني المدن اللي احتلت في عام 48 هي اصلا بتواجه فيها مشكله. طبعا في مدن الضفه الغربيه، وفي الضفه الغربيه نفسها فيها يعني مشكله كبرى، لانها بتعمل فيها برضه مخطط التهويد والتقسيم والتفتيت، وبتحول فرص يعني ان يبقى في دوله فلسطينيه مستقله الى يعني بتفقد هذه الدوله عناصر التواصل، حتت جبنه مبعثره متناثره، يعني مفيش اساس لدوله. والفلسطينيين عكس ما يقال ايضا ان هم يعني ايه اثر بقى تشددهم واثر ان هم يعني طرحين خطاب متشدد فبيدفعوا الثمن النهارده. برضو يبقى الامر محتاج للتذكره انه منذ 73 واسرائيل في عدوانها في الحرب اكتوبر طلعت فكره انه اسرائيل تنسحب من الاراضي المحتله، وظهر فلسطينيا فكره طيب انه غزه كانت تحت الاداره المصريه والضفه الغربيه تحت الاداره الاردنيه، طب ما نعمل دوله فلسطينيه في الاراضي اللي كانت ما كانتش تبع اسرائيل اصلا قبل حرب 67. يعني دي اصلا غزه اداره مصريه والضفه اداره اردنيه، طب ما تبقى دي دوله فلسطين. والعرب لم يعني ايه يمانعوا في ذلك لانه هو ده الحقيقه يعني. ف بدأ والمساحة دي على بعضها لا تساوي أكثر من 22% من مساحة فلسطين التاريخية، يعني قرابة خمس فلسطين، وهي في الأربع أخماس. ونتعايش بقى وظهر حل الدولتين في أدبيات الجبهة الديمقراطية، وبعد كده في قمة الجزائر ومؤتمر السلام والميثاق الوطني الفلسطيني بدأت تطرح فكرة حل الدولتين وإنهاء الصراع وفرص التعايش. وهذا كان مقبول فلسطينيا بشكل عام، وتطور الامر على مدى السنوات التاليه الى ان وصلنا الى اوسلو. اوسلو كرست حل الدولتين، ورابين وعرفات وقعوا. ما حدث ان الذين وقعوا على حل الدولتين الاثنين اتقتلوا. يعني عرفات اتسم ورابين اتضرب بالنار في قلب المؤتمر، لانه ليس في خلفيه اسرائيل بالمره انها تقبل حل الدولتين. يعني الاتهام اللي بيوجه للفلسطينيين بنجر له مؤسس دوله اسرائيل مبكرا قال انه هذه المشكله لا حل لها، لان الارض واحده وطالب الارض اثنان. هو عاوز كل فلسطين، فبالتالي انت ازاي بقى هنحل وانا عاوز كل فلسطين وشعب فلسطين عاوز فلسطين؟ ما الارض واحده. فعلى مدى السنوات التاليه اوسلو لما اتعملت كان المفروض انه 5 سنوات حكم ذاتي انتقالي وبانسحابات تدريجيه، ومن سنه 93 تنتهي في 98 باعلان دوله فلسطين. وفي نهاية السنة الثالثة من ال5 سنين هيجري التفاوض حوالين مصير القضايا الحل النهائي، القدس والمياه والحدود وغيره. المفروض ده كله على 98 كنا نلاقي دولة فلسطينية وفقا لأوسلو ان 98 نلاقي دولة فلسطينية. طيب احنا النهارده يعني فات على اوسلو حوالي 25 سنة اهو، و يعني على الموعد المفترض في اوسلو لتأسيس الدولة الفلسطينية. طوال سنوات الحل الانتقالي النهائي اسرائيل بتزرع مستوطنات، بتعمل جدار الفصل العنصري، بتهود الارض، بتهجر، بتطرد، بتقتل، يعني بتخلي كل شيء مستحيل.
بما في ذلك بقى التصفيات اللي حصلت للفرقه 17 ولأذرع الدوله الفلسطينيه او السلطه، مش الدوله، السلطه الفلسطينيه الوليده لم تبقي على شيء، وبالتالي اثبتت انه وهم ان الناس بقى ما تعيش في وهم، لانها لن تقبل. يعني الشعار الثاني بقى من النهر الى البحر الفلسطيني هو الشعار المقابل للارض واحده وطالب الارض اثنين، فاسرائيل كل اسرائيل كل فلسطين. طبعا ده يعني ممكن يبقى فيه مناقشه ثانيه لفكره انه هل الفلسطينيين كانوا يقبلوا يعني هو طبعا في اي صراع ممكن تبقى فيه محطات انتقاليه، يعني عشان توصل لكل فلسطين ما هو ممكن في فتره يبقى فيه ضرورات، لان الحلقه الرئيسيه انك بتهزم مشروع الاستيطان او بتهزم الجدار الفاصل او بتدافع عن الاقصى عشان ما يتهودش او كذا. يعني دي حلقات انتقاليه بس كلها بتصب، وخصوصا بقى لو القرارات الشرعيه الدوليه كلها فيها ان الضفه الغربيه وغزه اراضي محتله. وده يعني في المحافل الدوليه بيبقى اساس المعركه كده، ان دي اراضي محتله باعتراف بقرارات صادره عن مجلس الامن والامم المتحده والكل. فانا مش بناقش في مساله يعني الشعارات الانتقاليه والتكتيك السياسي اللي كان واجب اتباعه، بس انا بقول ان الصراع في جوهره وفي نقائه وضح في موضوع حل الدولتين. واسرائيل فشلت تماما، وبالتالي ده السؤال. يعني هنا دلوقتي المفروض اللحظه دي تبقى بتبلور فكره الدولتين، ان احنا مش ممكن انه نتعايش، مش ممكن ان هم هنقعد مع بعض في سلام وامان. لكن اللي هي بتبلوره بقى، لان ده مش مطروح اسرائيليا، فكره التطهير العرقي وفكره المذابح وفكره التهجير. وهم من فتره عندهم مشاريع لتقاسم الاراضي، ان احنا نعيد تقسيم الحدود، وممكن ندي لمصر حاجه في النقب تخلي لها حدود بريه مع الاردن، وفي المقابل يبقى في غزه الكبرى. بس مشروع غزه الكبرى كان مطروح فيما سبق في علاقته بانه يخلق بيئه اقتصاديه تخفض نفوذ حماس على الناس، لان يبقى في غزه الكبرى دي بقى مشاريع، والسعوديه هتخش باليوم ودول الخليج وامريكا وبتاع، فيبقى انا بتمدد عشان اعوم حماس. الان بقى ده موضوع التهجير بقى في سياق تاني يعني، وساعتها كان الكلام عن 100,000 وما شابه. انما دلوقتي الموضوع ان انا في قلب تطهير عرقي وفي قلب تصفيه ما امكن من حماس. فبالتالي وصلنا للنقطه اللي هي يعني الحلقات الشريره اللي بيمتد منها الصراع على فترات، انه يعني يصل الى مستوى إن الازمه الوجوديه المباشره اكون او لا اكون، وزي ما هم بيقولوا في تصريحهم، وان احنا هنقعد ان شاء الله نضرب غزه بالقنابل النوويه قاعدين. لان لو سلمنا او لو وقفنا اطلاق النار ولو ادينا لحماس فرصه انها تلتقط انفاسها هتضربنا، هتصفينا، والمقاومه هتصفينا. فاحنا للاخر ماشيين، وده يستوجب تدمير المستشفيات، تدمير منع الاكل، ولا اكل ولا شرب ولا دواء ولا اي شيء، وهم جادين في ذلك. يعني مش بيقولوا خطاب ترويع، لا هم بيقولوا خطاب وبينفذوه. النقطه بقى هو رد الفعل الحكومات العربيه، ويعني واضاف اليه بقى الزملاء يعني ايه كثير من الاضاءات اللي هي بتخلي انه يعني اصبح واجبا الان وضروريا الان المطالبه باسقاط كامب ديفيد، المعاهده التي مزقت في مجلس النواب وينبغي ان تمزق في كل بيت مصري. وبالمناسبه النهارده كانت اول جلسه في نظر الدعوه اللي رفعها المحامي محمد محمود رفعت بشان عدم دستوريه اتفاقيه السلام مع اسرائيل واسقاط كامب ديفيد. واتمنى انه في الجلسات الاخرى ان احنا نروح بقى على فلسطين، ويبقى مجلس الدوله هو مناسبه للاحتشاد والتعبير عن، لانه يعني كيف لمصر وبعد كل هذه الحضاره وبعد كل هذه السنوات ان تقبل انه اسرائيل تمارس السياده على الاراضي المصريه.
حتى بعد توقيع اتفاقيه السلام. يعني ان هي عن المنطقه دي منطقه منزوعه السلاح تقريبا، يعني قوات شرطه مدنيه ومقيده في الطيران وفي كذا، في حاجات كتير. فبالتالي اعاده انتشار الجيش المصري في سيناء وممارسه مصر لسيادتها على كل اراضيها شامله تيران وصنافير طبعا، وعلى كل مواردها شامله طبعا نهر النيل، مساله جوهريه في اي برنامج وطني ينبغي ان احنا نتقدم اليه. والا هنلاقي انه الطوفان بقى بيرتد اليه. فتح معبر رفح طبعا، وهناك يعني دعوات كثيره منها انه يعني شخصيات اوروبيه ونواب من المعادين للصهيونيه وغيره ييجوا مصر ويطلعوا من هنا مع قوة وطنية مصرية للمعبر ويخشوا وهم متحملين النتيجة، يعني مش محملين الحكومة المصرية حاجة. هنروح وهنخش حدودنا وفلسطين، داخلين على فلسطين من المعبر بتاع رفح. انما هذا الموقف يعني بيتأكد. موضوع إتاحة الفرصة للحراك الشعبي المصري، وهذا لا يمثل تهديدا للسلطة، لأن الناس لما خرجت ما فاهمة الموضوع كويس، فهي طرحت شعارات تتعلق بفلسطين، ما طرحتش شعارات تتعلق بالسلطة المصرية، ما هتفتش، رغم ان بعضهم عنده مخزون غضب وعنده مشاعر احتجاج وغيره، لكن كان الموضوع منظم جدا والشعب المصري واعي. ويعني زي ما قيل قبل كده حكايه الديمقراطيه وبتاع، اصل الشعب يعني اكذوبه كبرى برضه زي اكذوبه ان الفلسطينيين بقوا عرضه، لانه في 9 و10 يونيو وعبد الناصر مهزوم والجيش منكفئ ومتراجع، الشعب اصدر امر قتالي، بالروح بالدم هنكمل المشوار، بالجيش بالشعب هنكمل المشوار، اصدر امر قتال للقوات المسلحه قبل اي حد، وبرهن عن معدن اصيل، واصدر امر لعبد الناصر انه يسحب. سيبك من الكلام ده دلوقتي، هنتحاسب بعدين، لكن انت دلوقتي رمز وبتسقط على رمزيه مواجهه اسرائيل والاستعمار، فمش مهم. فنحن في حاجه الى سلسله من التدابير والاجراءات العاجله، لان التاريخ لن ينتظرنا ولن يرحمنا. وفي ايضا مساله ان القناه، انت مش هتدخل مساعدات للفلسطينيين، خلاص مفيش سفن هتعبر من قناه السويس، وهنعتبر نفسنا في حاله حرب، لان هم بيعلنوا حاله الحرب وهم بيقولوا احنا في حاله حرب. وبعدين حتى الدول المجاوره لدول بتتعرض لازمات، يعني في القانون الدولي انت عندك سماح انك انت تكسر اي حصار عليهم لانها جاره بالنسبه لك. فبالتالي لا يمكن وفي دور المجلس النواب ان هو يلعب دور في كسر هذا الحصار، لازم ضروري، وكل القوى الوطنيه والاتحاد الكتاب، لانه يعني المشاركه عنصر حاسم في ان احنا نخرج من اللحظه دي، مش بمجرد الكلام، لانه في تقدر تعمل حمله مع القوى المناصره لفلسطين في اوروبا، تقدر. امريكا اللاتينيه نموذج اخر. مؤتمر السلام اللي استضفناه هنا ده لو كان مؤتمر للاحزاب والقوى العالميه المناهضه لاسرائيل وللصهيونيه كان هيجيب نتائج اكثر كثيرا جدا، لان الحكومات دي ما يجوش منها، الشعوب بقى اللي تقدر تضغط عليها موجوده، ولها تنظيمات ولها احزاب ولها مواقفها الواضحه ضد النازيه وضد العنصريه وضد الصهيونيه والى اخره. فيعني حزمه من الاجراءات ينبغي ان تتكاتف فيها كل القوى المصريه، وفي علامات مضيئه منها اللجنه الشعبيه لدعم الشعب الفلسطيني وما تطرحه من مواقف، سواء فيما يخص تنظيم قوافل او الغاء لاتفاقيه كامب ديفيد او تنظيم وقفات احتجاجيه الى اخره. يعني اقصد ان اقول ان هناك مساحه واسعه للحركه، ونستطيع، وحتى يعني السلطه اذا انت خايفه من انه يبقى فيه احتجاجات في اماكن فيها تجمعات سكانيه، طيب لان لازم نتقابل في حته طيب في اماكن ما فيهاش كتل سكانيه، مش عارف الارض المعارض ايه، مش عارف ايه، يمكن فيها السيطره الامنيه، بحيث ان الشعب ده لازم يعبر عن مشاعره. ومش معقول احنا الدنيا كلها تبقى، ومش معقول ان اردوغان يبقى بيقول هذا الخطاب واحنا قاعدين في مصر ومليونيات وغيره، واحنا يعني ايه خدنا جمعه واحده كده، يعني ايه يعني عشان بس ذره للرماد في العيون. طبعا يعني هذا الصراع هيمتد طويلا،
ومحتاج مننا يعني فعلا الانتباه وابداع كل الاشكال الملائمه لدعم الشعب الفلسطيني. ويعني زي ما بدا بقى صديقنا الاستاذ مصباح بالشعر، فانا هبقى انهي برضه بكده واقول انه يعني ايه: سقط القناع عن القناع، حارب عدوك لا مفر، سقطت ذراعك فالتقطها، واضرب عدوك لا مفر، وسقطت قربك فالتقطني، واضرب عدوك بي لا مفر، فأنت الآن حر وحر وحر. شكرا للمناضل الأستاذ زاهد. الحقيقة أنا سعيد جدا وفخور أن أنا أنتمي لمدرسة اليسار التي لا يزايد أحد على وطنيتها وعروبتها. ختام وليس آخر، لأن معانا مداخلة بمقام الأستاذ الأدب المقارن كلية دار العلوم، لكن الآن مع النائب تحبه المحلة، انتخبته الجماهير ليكون صوتا لها في البرلمان، أحمد بلال. مساء الخير. وقبل ما ابدا قبل كده قبل ما ابدا الكلمه، مهم ان احنا نشاور على حاجتين. الاولى اختفاء ما يسمى او ما تسمى بحركات السلام داخل الكيان الصهيوني، عشان ده كلام هنحتاجه بعدين، عشان بعد حرب الاباده اللي دايره ضد شعبنا الفلسطيني سيكون ليس من الوقاحه بل من الخيانه ان حد يكلمنا ان هناك حركات سلام في هذا الكيان المغتصب ويطلب مننا ان احنا نتعاون معاه. الحاجه الثانيه اختفاء ما يسمى بجماعه انصار بيت المقدس. اعتقد انه مفيش وقت، ده اذا كانت فعلا انصار بيت المقدس مش بيت الهيكل، مفيش وقت اكتر من الوقت ده عشان تتواجد فيه. اما هذه الجماعه لم تتواجد ولم تطلق الرصاص الا على الجيش المصري، واختفت وقت المعركه مع الجيش الصهيوني. وبالتالي مهم كمان نشاور على ده عشان نعرف مين كان مشغلها ضد جيشنا ومين كان مشغلها علشان تضعف الموقف المصري في سيناء استعدادا ليوم زي اللي احنا فيه النهارده. احنا مش قدام معركة في غزة، احنا قدام لحظة تاريخية وبدون مبالغة. نحن نتعرض لنكبة ثانية. احنا مش في معركة ومش في حرب، احنا بنتعرض للنكبة الثانية، رغم انه النكبة الاولانية لسه بندفع ثمنها لحد النهاردة. 75 سنة تقريبا الدماء اللي سفكت على هذه الارض وبسبب هذه القضية تجري في انهار. 75 سنة تقريبا جاء من جاء من الشتات ليشتت من كان مستقرا في وطن وارضه وبين عائلته. النهارده هذا الكيان اصبح بيتحدث عن ما كنا نقول انه مؤامره، اصبح يتحدث عنه بكل بجاحه وبكل وقاحه وكأن مفيش حد منعينه، وبشكل واضح وبشكل صريح. المعركة ليست مع هذا الكيان، المعركة مع كل من يؤيد ويساند هذا الكيان. احنا حملات الطائرات اللي جاية من كل حتة من العالم من وغواصات نووية
جايين علشان حركة حماس؟ ولا جايين لإعادة صياغة شرق أوسط جديد وإعادة ترسيم حدود جديد لهذه المنطقة وفرض ما كانوا يخططون له من دويلات طائفية وعرقية فرضه بالقوة المسلحة؟ هذا الكيان ليس إلا عصابة، وزي ما سماه الدكتور عبد الوهاب المسيري هو دولة وظيفية. هو موجود كلب حراسة. وعشان كده بقول إن إسرائيل النهاردة في أزمة وجودية. أزمة وجودية، إما أن تكون أو لا تكون. اللي بيأكل الكلب ده ويشربه، لو الكلب ده ما عضش أي حد يتجرأ على سيده، يبقى الكلب ده ملوش قيمة وملوش لازمة. هيسربه، هيرميه، ستتوقف المساعدات عن هذا الكيان. وده أحد أهم أسباب جنون العدو الصهيوني، وأحد أهم أسباب ما يحدث الآن في غزة من مجازر. إنه عايز يقول لهذه القوى الاستعمارية والرأسمالية إن أنا لسه كلب الحراسة بتاعه. وعلشان نأكد إنه دولة وظيفية وإنه مش دولة طبيعية، النهارده تقريبا ما حدش بيتكلم عن وزير خارجية في إسرائيل ولا حتى وزير دفاع. النهارده ولا نتنياهو نفسه. النهارده كل الكلام مع الكفيل، كله مع بايدن، كله مع بلينكن. الكفيل ما حدش بيتكلم. خلاص مع ظهر الحجم الحقيقي لهذا الكيان. انت موجود هنا كلب حراسة علشان تحرس مصالحنا وفقط، ولما الموضوع يزيد شوية الكفيل اللي بيتدخل. في كل فعالية انا بكون مهتم ان انا اتكلم عن او اتناول القضية من الجانب الاخر اللي هو الجانب الاسرائيلي. إسرائيل دائما ما تظهر أنها منتصرة، والحقيقة أن الواقع في إسرائيل غير كده تماما. النهاردة إحنا قدام مجتمع صحى يوم 7 أكتوبر انهارت في عينيه وفي عقله وفي ذهنه، انهارت ثقته في كل مؤسسات هذا الكيان. احنا قدام مجتمع الآن لا يثق في حكومته ولا قيادته السياسية ولا الجيش بتاعه ولا أجهزته الأمنية والمعلوماتية ولا أجهزة المخابرات بتاعته. انهارت الثقة. ده مش على مستوى المواطن البسيط بس، لا، ده على مستوى رئيس وزراء الكيان أيضا. بنيامين نتنياهو بيعلن ويلقي باللوم على أجهزة المخابرات وبيقول إن هم السبب فيما حدث في 7 أكتوبر. وأجهزة المخابرات والمؤسسة العسكرية بيلقون باللوم على المستوى السياسي أو الحكومة أو بنيامين نتنياهو. يعني المسألة أو فقدان الثقة مش بس بين المواطنين والمؤسسات، ده بين المؤسسات بعضها البعض. هذه المؤسسات التي ستنقلب قريبا جدا على بنيامين نتنياهو، لأنه ببساطة نتنياهو لا يخوض حتى معركة الكيان. نتنياهو يخوض معركة نتنياهو رئيس الوزراء المتهم في قضايا فساد ورشوة واستغلال نفوذ، ويحاكم الآن أمام أو تتداول المحاكم الإسرائيلية قضيته، ويحصن نفسه بمنصب رئيس الوزراء. نتنياهو الذي يدرك تماما أنه ما من مخرج من مكتب رئيس الوزراء الآن إلا على برش السجن. الرجل بيدافع عن معركته
والائتلاف الحكومي الحالي في إسرائيل يدافع عن بقائه في الحكومة. من يومين آخر استطلاع رأي في إسرائيل، وأنا كمتخصص في الشأن الإسرائيلي أعتقد إن ده أول استطلاع رأي يمكن في تاريخ نتنياهو السياسي، يقول إن 76% من الإسرائيليين بيطالبوا نتنياهو بالاستقالة فورا. 76%. ده نتنياهو كان دائما على مدار يمكن 16 سنة الرجل الأقوى في إسرائيل، الأقوى. النهاردة هو أضعف شخص في هذا الكيان. إحنا قدام كيان مهزوم وعاجز، وده كمان بيبرر كل هذه الدماء التي تسفك في قطاع غزة الفلسطيني. لا يمكن لجيش منتصر في العالم أن يقوم بكل هذه المجازر ضد أطفال ونساء ومدنيين. لا يمكن. الجيش المنتصر منتصر، مش محتاج يسفك دماء بهذا الشكل. اللي بيسفك دماء بهذا الشكل هي عصابة مجرمة. وفي الحقيقة احنا محتاجين نتعامل مع إسرائيل بهذا المنطق. وفي الحقيقة كمان زي ما بيقال إن العنف يواجه بعنف، فالتطرف أيضا يجب أن يواجه بتطرف. وفي الحقيقة احنا مش هنكون متطرفين، احنا هنكون أصحاب حق وأصحاب قضية. لما بنطالب بكامل التراب الفلسطيني فاحنا بنطالب بحق فلسطيني، ونطالب بحق إنساني، ونطالب بالعدالة. لأنه ببساطة شديدة جدا ومن غير كلام في السياسة، دي أرض مسروقة، أرض مسروقة. فما فيش حد في الدنيا لما يطالب بأرضه المسروقة حد عاقل يتهمه إنه متطرف. النهاردة إحنا قدام عالم حقير، عالم حقير فعلا. وأنا على المستوى الشخصي، وإن كنت لا أثق في هذه الحضارة الغربية ولا اللي هي حضارة رأسمالية واستعمارية، الحضارة اللي بنت ثروتها على جماجم شعوب الدول الفقيرة اللي بلادها غنية جدا. حضارة بتسرق الذهب من أفريقيا، وتسرق اليورانيوم من أفريقيا، وتسرق النفط وتسرق الغاز، والنهاردة بتاخده بالبلطجة، مش شرط سرقة مباشرة. في حين ان هذه الدول الغنية باليورانيوم والذهب وغيره وغيره شعوبها مش لاقية تاكل. الحضارة الغربية بنت نفسها بهذا الشكل، وتمارس بين قوسين كده ديمقراطيتها من أموالنا وثرواتنا التي تم نهبها مننا. أنا سقطت في نظري كل قيم هذه الحضارة. حضارة قيمها منزوعة القيم أصلا. وفي الحقيقة أنا ما عدتش هحترم أي دولة تتعامل مع تقارير حقوق الإنسان اللي بتصدر من هذه الدول. طز حقوق الإنسان اللي على النمط الغربي دي طز فيها. النمط الغربي الرأسمالي أو الحضارة الغربية الرأسمالية التي لا تنتصر لإنسان إلا إذا كان هذا الانتصار بيصب في حساباتهم البنكية، إلا إذا كان هذا الانتصار يحقق لهم مصالح استراتيجية. أما إن الإنسان يكون فلسطيني فلا أحد ينتصر لي ولا حق لي ولا حتى حق الحياة.
وزير خارجية أمريكا الوقح لما قدموا تنازل بين قوسين إنساني قال لك قللوا القتل في قطاع غزة. إيه ده؟ إيه ده يعني؟ إيه الإنسانية دي؟ قللوا القتل، وبعد كده تسمح دولنا وحكوماتنا لهذا الحقير انه يحاسبنا في الامم المتحده وفي مجلس حقوق الانسان ويقول لنا ان احنا بننتهك حقوق الانسان؟ هل حد فينا او في الدنيا كلها سمع دبلوماسي يطالب بالقتل بس بالراحه؟ قلل العدد شويه، قلل القتلى شويه. اول مره نشوف دبلوماسيه زي كده، اذا كانت دبلوماسيه يعني. في الحقيقه الموقف لا يجب ان يكون ضد الكيان الصهيوني وحده. الموقف، وانا في الحقيقه انا بحيي الشعب المصري اللي ببساطه شديده جدا قدر يضرب كل هذه الدول على جيوبها، لان ده المكان الوحيد اللي بيوجعها. حملة المقاطعة اللي انتشرت في مصر كلها انتشار النار في الهشيم، حملة شعبية محدش نظم لها ولا غيرها، إنما أنا أعتقد أن هذه الحملة مؤلمة جدا لهذه الدول وهذه الشركات. طبعا ده أنا مش عايز أقول أضعف الإيمان، إنما كل حد يقاوم بالطريقة اللي يقدر يقاوم بيها وبالشكل اللي يقدر يقاوم بيه. إذا إحنا في الحقيقة أنا بشكل شخصي في خصومة في الحقيقة مع هذه الحضارة وكل قيمها مهما كانت. في مصر إحنا قدام قضية أمن قومي مصري بدون أي مبالغة، وأنا من الناس اللي دايما بتقول إن قضية فلسطين هي قضية مصرية بامتياز، قضيتنا، مش متضامنين معاها، قضيتنا. وبالمناسبة هي قضية كل إنسان حر في هذا العالم. قضية البوليفي اللي في أمريكا اللاتينية وقرر يسحب السفير، وانا السفير بتاعي لسه في تل ابيب. دي قضيه كل انسان حر. وفي الحقيقه يعني الواحد بيبقى خجلان كل مره بتيجي الرياح العربيه من امريكا اللاتينيه. في كل ازمه تيجي الرياح العربيه والمواقف العربيه من امريكا اللاتينيه، واحنا مشغولين في موسم الرياض. مش رياح، احنا قاعدين في تكييف، مش رياح هناك اصلا، ومشغولين في ضخ البترول والغاز. دول بتضخ بترول وغاز ومشغوله في موسم الرياض، ودويلات اخرى مشغوله في ضخ الغاز للعدو، وبتطلع تقول كلام يعني بين قوسين ثوري. مصر بتحافظ عن ارضها. وتاني برجع للي قلته في الاول، ما كان يقال سرا اصبح الان يقال علانيه. ومحدش يكلمني تاني عن كامب ديفيد، لان مجرد التلفظ بان يهجر الفلسطينيين الى سيناء هو عدم اعتراف بكامب ديفيد اصلا. اذا تسقط كامب ديفيد. وبالمناسبه اسقاطها، عشان اذا حد خايف من الحرب، ولا احد منا يتمنى الحرب، ولا احنا متخذي قرار الحرب، مش احنا اللي بناخده اصلا. المهم حتى هذا الموقف على الاقل هناك اجراءات دبلوماسيه تقدر تضغط بيها وتقول هنراجع المعاهده. اما انه حتى الان يتم التعامل معانا باستهانه
وهندخل الفلسطينيين هنا وعندك عمارات وتقعدهم فيها وهندفع لك 20 مليار دولار. ليه؟ لأن الحكومة المصرية غرقتنا في بحر الدين والاقتراض. ونقول يا عالم في المجلس، نقول يا عالم كفاية كده، لحد ما فوجئنا أن هناك من يستغل هذا. إحنا مش فوجئنا، أقول لكم حاجة، ولا هم فوجئوا. ده بعد الحرب أول ما المجلس انعقد المجلس صوت على قرض ب 500 مليون دولار. تاني هو أنت ما حسيتش لما حد جه قال لك أشيل لك اللي عليك وآخد أرضك؟ الموضوع ده ما حسيتش فيه بإهانة؟ ما حسيتش فيه بإهانة؟ إذا كان الموضوع غير مهين لحضرات السادة اللي بيطرحوا هذه القروض طول الوقت على المجلس للأسف بيوافق عليها يعني أو بيمررها أو تمررها أغلبيته، إحنا كمصريين شعرنا بالإهانة. لأنه ببساطة أنا برضو تاني، الأرض المصرية هي أرض مقدسة، وأن نساوم عليها يبقى لازم الحكومة تراجع موقفها مرة تانية. وإن إحنا نتناسى أو نتغافل فإحنا بنتماهى مع الذل والإذلال. وفي كل الأحوال بنقول أرضنا وبلدنا وهندافع عنها. وبالمناسبة في هذا السياق أنا في الحقيقة شايف أن هناك مزايدات من أطراف كتير في المنطقة، بس لأنه اتعلمنا أن وقت الشدة كلنا واحد. وبالمناسبة عندي ردود كتير تتقال على هذه المشكلة، لكن مش هننجح. المعركة الآن هي معركة فلسطين، ولازم تفضل معركة فلسطين حتى التحرير. اللي عايز أقوله في الآخر إن يوم 7 أكتوبر زي ما قال أستاذنا مدحت زاهد هو يوم مجيد، ومش بس كده، هو نقطة تحول في تاريخ الصراع العربي الصهيوني، نقطة تحول. واللي قبل 7 أكتوبر غير اللي بعد 7 أكتوبر. و7 أكتوبر وأنا عندي هذه القناعة أنه بداية معارك التحرير، بداية معارك التحرير. في النهاية عشان طولت على حضراتكم، احنا موقفنا وانا في مكان يعبر عن عقل هذه الأمة. سحب السفير المصري من هذا الكيان المعتدي هو مطلب مش متطرف ولا حاجة، ده أضعف الإيمان، أضعف الإيمان. يعني موقف المقاطعة بالنسبة لي أشد منه. لا معنى لوجود سفير مصر في تل أبيب بعد اللي حاصل، ولا معنى لاستمرار العمل بمعاهدة العار، معاهدة كامب ديفيد. ويجب أن يعمل الشعب المصري وكل قواه الحية من أجل على الأقل تحقيق هذين المطلبين. وشكرا جزيلا. النائب البرلماني أحمد بلال على هذا البوح الساخن. حياة كانت ليلة جميلة جدا. طبعا الشكر بالتوازي لزميلتي في اللجنة دكتورة صباح خليل، اللي أنا بقعد هنا وأنا مطمن وهي طالعة هوا على صفحة الحريات كل مرة طالعين هوا. خلي بالكم كل الكلام ده راح لمرة على الهوا، على الهوا. هو يعملوا بلوك بعد شويه. جالس على الهواء. ما دي حاجه من الحاجات الحضاره الغربيه، حاجه بحريه الراي والتعبير، بس مش عن فلسطين. هذه قيمه من القيم اللي سقطت. ما شاء الله عليها الدكتوره. الحقيقه في مداخله لرئيس لجنه احياء التراث العربي المعاصر والاهم استاذ الادب القارن بكليه دار العلوم جامعه بس انا ما القاهره. بقاش دلوقتي يا استاذنا عشان انتوا مسافرين. لا يا حبيبي، لا بينا وعدك الصبح، وده شرف لينا يا دكتور. دكتور محمد عليه يا جماعه.
وبعد كده الدكتوره صباح هتيجي تدير معاكم المداخلات. تعالى بس. احنا مهتمين نسمع حضرتك، مش انت عايز تحرمنا من ده ليه يا دكتور؟ لا العفو يا استاذ. الدكتوره صباح وبعدين تعالى ندير حبيبي. خليه يجي هنا نتكلم. ما هو لا حبيبي لا لا ازاي العفو. طب وايه يعني؟ لا انا هحاول بس الجزء اللي هو ده. لا طب تعالى لا انا هحاول هنا. ادخل يا دكتوره صباح بقى جنبي. خليك في خد الوقت نشرب سيجاره بس خربان. ايوه قول لي بقى انت رايح تشرب سيجاره مش واحد مش بتخلي لي المكان. هو انا مش هقرا حاجات كتيره، بس انا هقول انه طب ما تقعد حضرتك هنا يا اريح. ما انا ممكن جنبكم هنا هو في الجزء لا ده. تعالى هنا هو أنا فقط بس عايز يعني في منشطات رئيسة كده دون الدخول في تفاصيل. ميكروفون شويه. ايوه حاضر. أنا معايا كتاب صادر في الولايات المتحدة الأمريكية باللغة الإنجليزية، بيتكلم الكتاب ده يحمل عنوان الهجاء، وصاحب الكتاب بيتكلم عن موضوعات الهجاء. طبعا الموضوع الأول المنتشر في كل الآداب رجال السياسة بعد ما تغرب شمسهم بيتحولوا لموضوع الهجاء، لكن الموضوع الثابت الذي لا يبرح أدبا غربيا هو اليهود. فاليهود ده موضوع يعني باعتراف ناس أمريكان. برضو الكتاب ده لواحد اسمه ماثيو هودجارد، وده كتاب آخر لأستاذة أمريكية أستاذة الأدب المقارن في جامعة هارفارد اسمها لوثي روبث برارد. ذكرت في الكتاب ده هي بتتكلم، الكتاب عنوانه يعني ويز الإسلام إلى ليتراتورا إسبانيولا، يعني أصداء الثقافة الإسلامية في صناعة الأدب المكتوب باللغة الإسبانية. ذكرت هي ركزت على جملتين منتشرتين على صفحات المواصلات الاجتماعية، جملة فرنسية وجملة إنجليزية، والجملتان تستهدفان التهوين من قيمة إسبانيا، لأن البلد دي المنطقة اللي احتلها العرب، والعرب يعني دول ناس مش كويسين. الجملة الإنجليزية بتقول Spain is different. تمام، is different ليه؟ لأنه العرب هم اللي جم من سنة 711 ل 1492 وهم اللي بوظوا كل حاجة، وبالتالي دي دولة متخلفة. الجملة الفرنسوية اللي هي بتقول إن الحدود الشمالية لقارة أفريقيا تبدأ من جبال البرانس، يعني من جنوب فرنسا، وإسبانيا دي دولة أفريقية متخلفة برضو بسبب العرب. ردت عليهم اللي هي أفريكا أمبيثا نوس بيرينيوس، ردت عليهم هذه السيدة الفاضلة وقالت، وهي أمريكية لا شأن لها بالسياسة، قالت فعلا Spain is different. وقالت is different ليه؟ ذكرت جزءا من التاريخ، وقالت في صفحة 18 في الكتاب ده: mientras الرشيد y el Ma'mun de Bagdad estudiaban la filosofía griega y persa la hacían traducir, su contemporáneo en Occidente Carlo Mango se esforzaba por escribir su nombre. يعني في الوقت الذي كان فيه كل من الرشيد والمأمون في بغداد يدرسان في عصر الدولة العباسية الفلسفتين الإغريقية والفارسية ويأمران بترجمتهما إلى اللغة العربية، كان معاصرهما في الغرب، والكلام لسيادة النائب اهو، كان معاصرهما في الغرب الملك الشارلمان يتصبب عرقا لأنه لم يكن يحسن أصول الكتابة الهجائية الصحيحة. لو أنا لاقي الكلام ده هيفصلوني من الجامعة، خدت بالك؟
لكن دي واحده امريكيه. في راجل بقى ميت من 2.5 تقريبا، ده اكبر واحد شفته في اوروبا، جعل حياته وقفا للدفاع عن القضيه الفلسطينيه. له 4 كتب، لكن انا انتقيت من هذه الكتب ال4 كتابا يحمل عنوان البويما اس بالستينا، القصيدة هي فلسطين. وايه بقى؟ والكتاب ده اتصنع امتى؟ سنة 1968 عقب النكسة مباشرة. وفي بقى حاجات، هو قايل مقدمة نارية. أكتر كلمتين ترددتا في صفحات هذا الكتاب كلمة الصهيونية وكلمة النكبة. طيب، في أبيات موجودة في الكتاب ده، يعني اسمحوا لي بس ألقط منها كم بيت. الأبيات دي جابها بيدرو مارتينيز مونتابيث. من بين الأبيات دي بيت بيقول ايه بقى؟ بالمناسبة هو حاططها تحت عنوان فلسطين الدامية، وده عنوان قصيدة لواحد شاعر عراقي اسمه محمد مهدي الجوهري. بيقول: هل أنقذ الشام كتاب بما كتبوا، أو شاعر صان بغداد بما نظم؟ اسمحوا لي بس أحط النضارة عشان هوصل لبيت مهم جدا. بيقول: أكلما عصفت بالشعب عاصفة هوجاء نستصرخ القرطاس والقلم؟ هل أنقذ الشام كتاب بما كتبوا، أو شاعر صان بغدادا بما نظم؟ فاضت جروح فلسطين مذكرة جرحا بأندلس للآن ما التأم. ويجي يقول: يا أمة غرها الإقبال ناسية أن الزمان طوى من قبلها أمما. بيقول: سيلحقون فلسطينا بأندلس ويعطفون عليها البيت والحرم. سيلحقون فلسطينا بأندلس ويعطفون عليها البيت والحرم. أنا جبت الكلام ده ليه بقى؟ عشان أقول لحضراتكم إنه أنا كنت طالب في جامعة مدريد في أثناء الانتفاضة الفلسطينية الأولى اللي قتل فيها الطفل الصغير ده. هذه الكوفية كل طلاب جامعة مدريد كانوا حاطين الحاجات دي على أعناقهم جوه الجامعة، وطلبوا مني هناك إنه أنا أنشد لهم جزءا من قصيدة لنزار قباني، مش قراءة عادية كده حماسية، وإنما كما لو كانت تواشيح، اللي هي: بكيت حتى انتهت الدموع، صليت، نزار قباني قصيدة القدس، حتى ذابت الشموع، ركعت حتى ملني الركوع، بحثت عن محمد فيك وعن يسوع، يا قدس يا مدينة تفوح أنبياء. بس أنا ما كنتش بلقيها بالشكل ده، أنا كنت بلقيها بالشكل كما لو كان الملقي الشيخ نصر الدين طوبار. وكان طلاب جامعة مدريد يجلسون على الأرض لأنه المدرجات ما كانش تسع هذه الحشود، وكان الأساتذة يزاحمون الطلاب والكل يبكي، لأن ده بعد إنساني. طيب، لكن الحقيقة إنه أنا برضو عشان وقتكم هقول إنه أنا معايا كتب متعددة الجنسيات. الكتاب ده لواحد ضخم جدا، ده لواحد فرنساوي اسمه هنري بيريس، بيتكلم عن قصيدة، وبيتكلم عن الكتاب برضو أيضا، عشان الحاجات دي أنا مصورها من جامعة مدريد لأنها ما عادش بتنطبع ولا بتتباع. كتاب لواحد اسمه إيميليو غارثيا جوميز، ده كان سفير إسبانيا في اسطنبول،
يعني حاجات كتيرة بتقول إن الصراع العربي الإسرائيلي مش بدأ سنة 1882، وإنما الصراع العربي الإسرائيلي، شوفوا ما يتردد في وسائل الإعلام من أن جملة بتتكرر كتير: تهويد القدس. تهويد القدس لنا أكتر من 30 سنة بنسمع الجملة دي. عملية تهويد القدس وتهجير أهلها دي نسخة مستنسخة من تهويد غرناطة في عصر ملوك الطوائف. جابوا واحد حاكم يهودي وجعل ليله ونهاره يعني يحرض اليهود على ان هم يمارسوا ضغوط على العرب ويطردوهم من بيوتهم عشان يحولوا غرناطة الى مملكة يهودية. بالمناسبة الست لوثي لوبيث برالت اللي انا قريت جملة من كلامها قالت انه في اوروبا طرد اليهود بشكل جماعي من انجلترا، ثم طردوا من فرنسا، ثم طردوا من المانيا، والجهة الوحيدة التي استبقتهم واعطت وعاملتهم معاملة انسانية هم العرب، عرب الاندلس. فجي بعد كده جعل الناس يضيقون ذرعا بسياسة اليهود في مدينة غرناطة، زي ما قال هنري بيريس، وزي ما قال إيميليو غارثيا جوميز، وزي ما قالت ماريا تيريسا جارولو منيوث. دي حاجات موجودة معايا هنا هون. فجعل الملك أذنا من طين وأخرى من عجين، ولم يأبه بمطالبات العرب، فاضطر رجل عربي اسمه أبو إسحاق الإلبيري اضطر إلى أن يتجه إلى الشعب. جعل يخاطب الملك وكبار رجال الدولة، فلم تنجب خطابات ولا يعني شيء، فاضطر إلى مخاطبة الأمة. وأكبر قبيلة كانت موجودة في غرناطة في ذلك الوقت قبيلة من أصل بربري، اللي هي قبيلة اسمها قبيلة صنهاجة. شوفوا القصيدة دي تاريخية. القصيدة دي تاريخية، وأنا هقول لكم إيه اللي ترتب عليها. بدأ يقول، والكلام ده كان بيتكتب يا سيادة النائب بالقلم، والناس تستنسخ الحاجات، وطبعا ما كانش فيه مطابع بقى. ألا قل لصنهاجة أجمعين، دي الأمة، بدور الندي وأسد العرين، لقد زل سيدكم زلة، اللي هو الملك، تقر بها أعين الشامتين، تخير كاتبه اللي هو الحاكم كافرا، ولو شاء كان من المسلمين، فعز اليهود به وانتخوا وتاهوا، وكانوا من الأرذلين، ونالوا مناهم وجازوا المدى، فحان الهلاك وما يشعرون، فكم مسلم فاضل قانت لأرذل قرد من المشركين. الجملة اللي جاية دي في منتهى الخطورة. وما كان ذلك من سعيهم ولكن منا يقوم المعين. اليهود دول حاجة ولا لها أي معنى، لكن مسألة صناعة المؤامرات وتأليب الناس بعضهم، ده بتوع حماس قاموا في 6-7 ساعات خربوها. ولكن منا يقوم المعين، دي قالها أبو إسحاق الإلبيري في شهر ديسمبر سنة 1066، ولا تزال تنطبق على واقع الأمة العربية اللي أستاذنا يعني شفى غليل منه في كلمته الحماسية. وما كان ذلك من سعيهم ولكن منا يقوم المعين، فهل اقتدى فيهم بالأولى من القادة الخيرة المتقين، وأنزلهم اللي هم اليهود حيث يستأهلون، وردهم أسفل السافلين، وطافوا لدينا بأخراجهم عليهم صغار وذل وهون، وقموا المزابل عن خرقة ملونة لدثار الدفين، ولم يستخفوا بأعلامنا، ولم يستطيلوا على الصالحين، ولا جالسوهم وهم هجنة، ولا واكبوهم مع الأقربين. ويقول للملك: أبديس أنت امرؤ حاذق
تصيب بظنك نفس اليقين، فكيف اختفت عنك أعيانهم وفي الأرض تضرب منها القرون، وكيف تحب فراخ الزنا وهم بغضوك إلى العالمين، وكيف يتم لك المرتقى إذا كنت تبني وهم يهدمون، وكيف استنمت إلى فاسق اللي هو الحاكم اليهودي وقارنته وهو بيس القرين، وقد أنزل الله في وحيه يحذر عن صحبة الفاسقين، فلا تتخذ منهم خادما وذرهم إلى لعنة اللاعنين، فقد ضجت الأرض من فسقهم وكادت تميد بنا أجمعين. تأمل بعينيك أقطارها تجدهم كلابا بها خاسئين، وكيف انفردت بتقريبهم وهم في البلاد من المبعدين، على أنك الملك المرتضى سليل الملوك من الماجدين، وأن لك السبق بين الورى كما أنت من جلة السابقين، إلى آخر الكلام. القصيدة دي عملت إيه؟ هي 47 بيت. الراجل الفرنساوي ده هنري بيريس بدأت القصيدة بدأت تحرك الجماهير. إيه اللي حصل؟ في المواجهة قتل في يوم واحد، وده موثق في الكتاب ده اهو، 3000 يهودي في يوم واحد، أكتر من اللي عملته حماس في يوم واحد. 3000 يهودي. لو لا مؤاخذة فردة حذاء ضاعت من واحد إسرائيلي أوروبا هتيجي تهاجمنا وتحاصرنا، لكن لماذا لم تحرك أوروبا ساكنا بعد هذه المقتلة وهذه المجزرة؟ لأن أوروبا ما كانتش طايقة اليهود. والسلام عليكم ورحمة الله. طب أنا أستأذنكم بعد كلمة الدكتور بس أنقل لكم رسالة من أحد بنات فلسطين. السلام عليكم ورحمة الله، كيف حالكم؟ هذه رسالتي الأخيرة، لو رأيتم نشرها أكون شاكرة. لو رحلنا اطووا صفحتنا للأبد، مزقوا فلسطين من كراسة ذاكرتكم فليس لكم بها حاجة. أخبروا أصدقائكم أنه كان هناك أمل ثم انطفأ. واصلوا حياتكم كأن لم نكن. العبوا، اشربوا، كلوا، تنزهوا، احتفلوا، تزينوا، غنوا، ارقصوا، افعلوا كل شيء، لكن إياكم أن تنظروا إلى مراياكم، لأنكم لو فعلتم فسترون دماءنا على وجوهكم وأشلاءنا بأيديكم وصراخنا في ملامحكم وأصواتنا دخانا ينقش خارطة فلسطين على صدوركم. حين نرحل مزقوا كتب التاريخ ولا تخبروا أولادكم أنه كان هناك شعب قاوم 75 عاما دون أن يفقد الأمل قبل أن يقتله الأمل. حين نرحل أحرقوا الجغرافيا. إياكم أن تخبروا أولادكم أنه كان لنا جيران من العرب المسلمين تعلقت قلوبهم بنا حبا ولم يفهموا أن من الحب ما قتل. لا تخبروهم أن حدودا وضعها المحتل وأمركم أن تحرسوها هي من كانت المقصلة التي قطعت رقاب جيرانكم والسيف الذي غرس في ظهر ماردهم والحفرة التي دفنوا فيها. إياكم أن تخبروهم إنكم انشغلتم بإنجازاتكم العظيمة فصنعتم أكبر صحن تبولة وأعظم طنجرة مقلوبة وأفخم منسف باللحم وألذ طبق كشري وأروع موسم فني للرقص والغناء، بينما كانوا يبادون وحدهم. احتفلوا كثيرا فلن يظهر عويل ولا بكاء ولا جرائم مروعة على شاشات أطفالكم تعجزكم عن الإجابة على أسئلتهم. نظموا حفل عشاء كبير ولا تنسوا كاتشب دماءنا ولا فلفل قهرنا ولا عصير دموعنا ولا منورمارا صراخنا، لقد زال همكم الكبير وإلى الأبد. هذه هي رسالة من أحد بنات فلسطين إلينا. وتفكرين مذبحة بحر البقر
التي ارتكبت من قبل الطائرات الأمريكية التي يقودها الصهاينة كان في أغنية لموا الكراريس بتاعت صلاح جاهين، لموا درس الكراريس. انتهى، درس انتهى، لموا الكراريس، لموا الكراريس. وغنتها شادية. هذه المذبحة والمحرقة التي تتم في غزة تقول انتهى الدرس، لموا الكراريس. شكرا جزيلا. يعني انا مش عارف تحبوا نعمل مداخلات ولا انا مسافر منصوره خلي بالك. يعني انا خفيف. نعمل مداخلات ولا ننام خفيف؟ انا وصباح الاثنين واحد اسكندريه وواحد المنصوره. واحد اسكندريه وواحد المنصوره. وانا زقازيق. بس انت مروح يا جماعه زقازيق؟ لا ما انتش مروح. طيب حسين سالم مداخله تعالى اتفضل. حسين سالم بتاع سالم اكسبريس. ايوه يا راجل فين انت؟ جيبه يا عم اقبض عليه يا عم الراجل ده. بسم الله الرحمن الرحيم. بالاول انا برحب بالاساتذه الاستاذ مدحت الزاهد والاستاذ احمد بلال والسياسي المفوه الاستاذ عاطف البغاوي صديقي من حزب التجاره. بصراحه قصه الصراع العربي الاسرائيلي قصه قديمه جدا، ابتدت قبل سنه 17 بكتير، وكانت في عده جهات مطروحه لاقامه وطن قومي لليهود. كانت في اوغندا وكانت في جمهوريه من جمهوريات روسيا الاتحاديه، ولكن الاستعمار الغربي بيفضل اسرائيل. بيفضل المنطقه العربيه ليه؟ لانها اسرائيل بتمثل امتداد للنفوذ الاستعماري في المنطقه، وبالتالي هي اللي هتنفذه كل متطلباته. وبعدين اللي اعرفه ان الحروب دايما بتبقى بين جيشين وزنيين، ولكن ما يحدث في قطاع غزه عباره عن جيش بيحارب شعب اعزل بدم بارد، ما عندوش اي نزاعات انسانيه ولا وطنيه، ونتيجه ان هو مش عارف يعمل اي حاجه مع المقاومه الفلسطينيه، فبيتخذ بيقوم بمحرقه اكثر من المحرقه اللي عملها الالمان بالنسبه لليهود. فبالتالي احنا بنطالب المجتمع الدولي طبعا الصمت العربي صمت عربي مريض، واحنا طبعا احنا نتمنى ان احنا يكون لينا موقف اشد من كده بكتير، ويعني الاستاذ عاطف المجاوري ممكن هو اللي يتبنى الموقف ده. وفي الاخر برحب بالاساتذه الجم طبعا حضروا اللجنه الجميله دي. ونشكر الحقيقه احنا بنستمد القوه من هذا الانسان العربي الفلسطيني الذي تقصف عماره يسكن بها. الصور اللي بتجيني صور بجد تبعث على الامل. الراجل خلاص مراته جزء من اولاده على 4 ومخلفه 9 كده. يعني اصدقائي كلهم عشت معاهم 30 اكثر من 30 سنه. وده اللي مجنن الاسرائيليين على فكره. الست الفلسطينيه ولود. المهم ماتت هي ومجموعه، وطلع الراجل شايل طفله كده وعيلين كده وعيل كده 4 اللي باقيين يعني. وعادي العيال بيبقى في وسط العماره واقعه تراب وهم قاعدين يلعبوا الحاجه، يعني بيلعبوا اي حاجه يعني ما تيسر. ال3 4 عماير متدمرين والناس قاعدين يفطروا ما تيسر. مفيش اي مشكله اساسا. يعني هذا الشعب سيعلم العالم ان صاروخ عياش وصاروخ طوفان وصاروخ قسام وصاروخ يعني صواريخ مصنوعه بين السلم بتوقع النمار ولا النمر ولا الصفاحه دي، بتوقع بتدغدغ دبابه حديثه بالكافه. انا خدمت في القطاع باء على فكره اللي هو سنه 86. كان معانا كنت انا المفروض واخد دوره واخد عليها شبتين عشان خدت الدوره دي، الدوره اللي نزلت في الصاروخ اسمه مالوتكا. الكلام ده قلته المره اللي فاتت وموجود على الصفحه. سلاح مالوتكا ده خاض الحرب العالميه الثانيه. وخد عبد الناصر لعب ما عرف بصفقه سلاح تشيكي.
وخدنا بيه حرب اكتوبر وانتصرنا بيه على دبابه اسمها التاو. طيب هو ليس له القدره على الاختراق في الدروع الصلبه، تعمل له السكتيرا. طيب نعمل ايه؟ لا اضرب اول دبابه واخر دبابه وتعامل مع الناس ديت صدر عالي. الحقيقه اللي بيعملوه الفلسطينيين تجاوز كل ما درس في العالم من نظريات عسكريه. يعني احنا وبعدين ما يجيش واحد متنطع يقول لك اصل دول اخوان. لو عبدت شيطان يا اخي وبيحاربوا الكيان الاسرائيلي انا معاه. يعني انت بتتنطع سايب الدنيا دي كلها وجاي تقول لي اصل اخواني لو عامل شيطان لو جوزي انا ماليش دعوه. انا عدوي وعدوه هو ليس شخص اخر، هو عربي. واللي بيحاول وقيعه ان دولت اصل سايب اصل واخدهم دروع بشريه وواخد الشعب رهيب، كل الكلام ده كلام فارغ. هو حدد الحرب، موعد الحرب ده موضوع ما يخصنيش. المفروض ان هو زي ما قال الاستاذ عاطف بغاوري احنا بدانا الحرب في 73 لكن ارضنا مغتصبه فمن حقنا نرد في الوقت اللي نراه مناسبا. ففي 6 اكتوبر الساعه 2 الظهر يوم السبت حصل اللي حصل. المهم مين معاه مداخله عشان اتفضل يا حبيبي. ويعني احداث غزه ما بتوصفهاش حتى الدموع، الواحد بيحس انه مقصر اللي بيحصل. مفيش مرجعيه خالص. الموقف الرسمي انا براهن على الشعب المصري مش على الموقف الرسمي المصري. اقول مخلصا عايزين زي ما كانت صيحة إيمانية ما حدث في غزة لدى الكثيرين وأنا أعرف على المستوى الشخصي إن قرب من ربنا والكلام ده لأنه حس بالخطر فطبيعي هنلجأ إلى الله. أنا أتمنى من كل الناس إن تبتدي تعلم كلنا في أسرنا وأجيالنا. أنا بحكي لحفيدي وهو عنده 4 سنين. أرى إن في المرحلة دي الوعي لا يقل عن السلاح اللي هنواجه بيه إسرائيل قدام في ظل التخاذل العربي الحكومي. سيمتد الصراع إلى حين أن يكون للشعوب كلمتان. شكرا لحضرتك. حاجة تانية، أنا سعيد جدا إن أنا كنت متشوق إن أنا أسمع بعد ما عرفت الضيوف إن هيكون الكلام من منطلق حزبي، لكن الحقيقة بقدم التحية أنه كان من منطلق وطني. تحية للضيوف ولمنظمين وبشكل خاص أعجبني جدا تاريخية الصراع من الأستاذ عاطف المغاوري، وشكرا لحضراتكم. شكرا لك، شكرا لك بالفعل، شكرا لكم جميعا. الحقيقه احنا عارفين ان الناس كلها يعني ما فيش الاقبال ده على الادوات المتخصصه، لكن احنا مستمرون في نفس الملف ده. الحلقه الثانيه اللي فات كان معانا الاستاذ معصوم مزروع ومعانا الاستاذ الدكتور خالد حسن، وان شاء الله اللي جاي هيبقى مع الاستاذ الدكتور مصطفى الفيل. عشان ما نقولش احنا قاعدين شغالين يسار يسار. انا اللي اخلقت انا وبنت لا مش قصدي يعني ان شاء الله هيكون شكرا للضيوف وليسوا هم اصحاب كان بالفعل. كل المحبه لكم الاستاذ مدحت الزاهد، النائب احمد بلال، النائب الاستاذ عاطف المغاوري. شكرا لكم جميعا. بناخد صوره جماعيه عشان نروح الحق عربيه شربين توصلنا لغايه القانون. والسلام عليكم. حبيبي تاخد التوك توك بتاعك؟ لا انا هركب عربيه شربين هتوصلنا للقانون. جيت الساعة كام؟ ايه؟ جيت الساعة كام؟ لا انا جيت لقيت الكرامه مقطوعه. من هنا من 7 ل 8 لازم تبقى قطع. لا من 6 ل 7. 6 ل 7. تعالى يا حبيبي خد صوره جنبنا كلنا مع بعض. تعالى حسين. انت جايه بعد ما خلصنا؟ تعالي من هنا، تعالي من هنا. طب استنى يا جماعه بنعمل حركات ايه؟
اتفضل يا جماعه. الله يبارك. لا طبعا خدمنا هتطلع في الصوره. انا خدت صور كتير. تعالوا كلهم خدت صور حبيبي 10 على الواتس. انا يا احمد بلال باشا حبيبي. خد لا ايه دي؟ انا عارف بتاع كده بتتعمل كيكه متشكرين شكرا. عشان تتصور معانا. لا والله ده مش هاكلها. خدت يا فندم ميرسي. اشكرك. اظبطوا الدنيا مش اشكال. تعالى صباحا علينا الاستحمام. ايوه عشان تبين ان انت يعني كده. خش اتفضل. انا هنضرب كده انا قصير كده. لا ما شاء الله. لا ما شاء الله. ان شاء الله قصير. طب تعالى خد صورة انت بقى كمان كده ندور طب بس الصورة دي على فكرة انت تليفون ايه؟ الاخ الباشمهندس محمد من الناس اللي بتنشر الوعي الاثري والثقافي في مصر يعني عبر الميديا يعني. اتفضل هنا اتفضل. عشان طيب حضرتك حاجه. انت عارف معاهم. ما اتفضل انت يا حبيبي. اتفضل. لا انا خلاص انا واقف معاك عشان اطلع معايا يبقى ده الشرف. يا عم شرف ان انت معاك. اتفضل. ما شاء الله حضرتك. اتفضل. اتفضل يا دكتور. طب سلام في الصورة. ما انا عايز اطلع معاك. ولا تزعل نفسك. تعالى. سارة جميلة من اسيوط والله. يعني احنا زعلانين من الصورة. جايه من اسيوط. اتفضل. ما شاء الله. اتفضل. ما شاء الله. عشان اليافطة تطلع. ماشي. انت مش قلت تاخد صورة خلينا ناخد صورة تحت. طب اقف في الجنب بقى عشان اليافطه اقف عليه في الجنب هنا. ايوه بس تعالى انت اقف معايا يا صباح. اقف معاه. البولة عشان دي تطلع. بس بعد كده خلي ضي الاناديل وكده. مفيش ضي الاناديل. يا رب. يلا استاذ حسين تعالى. احنا قلت لنا سيبنا فيلا ولا حاجه في شرم الشيخ. حسين سالم يا جماعه. حاجه زي دكتوره صباح مش هتصور؟ شكلنا عاطل بيهم ان شاء الله هنتكلم ان شاء الله. واحنا شباب كنا عاطف باشا. اول حاجه بقى كده رقمك موجود. محمد احمد. طب هتستنى سنة تصور معايا بالساعة دي؟ لا ده هو اللي مسافر. لا خليه. لا وانت مسافره. انا مسافرة. لا انت قاتله اسكندريه يعني. شكرا يا جميل. طبعا انا صورتك وانت بتتكلم. بس انا عملت حاجات دقيقتين عشان تتحول على هيقول لك عليها الجوع. مش عايز الجوع. عايز الجوع بتاعنا؟ عم مدحت حبيبي. لا نجيب ده طريقه خير. انا مسؤول. طيب ما تحدث كبير ما تدخل معايا. وعلى فكره بنتعامل انا وانت على البيت يا عم. طبعا. مش فاكر؟ من عندنا هنا. اتفضل يا استاذ. لا مش سافروا بالسلامة. نتقابل على سلام يا جماعه. سلام يا شباب. سلام.